ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق وقولك حق ووعدك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق والساعة حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق وأنت الله الرؤوف الرحيم سبحانك ربنا وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك سبحانك ربنا وبحمدك عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك سبحانك ربنا ما أعظمك سبحانك ربنا ما أكرمك سبحانك ربنا ما أجودك سبحانك ربنا ما أرحمك سبحانك ربنا ما أعظمك سبحانك ربنا ما أجودك سبحانك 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 وبحمدك ما عبدناك حق عبادتك وما قدرناك حق قدرك ولا شكرناك حق شكرك سبحانك وبحمدك والمنة لك ولا حول ولا قوة إلا بك سبحانك تم نورك فهديت فلك الحمد سبحانك عظم حلمك فعفوت فلك الحمد سبحانك بسطت يدك فأعطيت فلك الحمد سبحانك اللهم ربنا أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأحق من شكر وأرأف من ملك وأجود من سئل وأنصر من ابتغي وأجود وأكرم وأوسع من أعطى سبحانك ربنا أنت الملك لا شريك لك والواحد لا ند لك لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك سبحانك وبحمدك تطاع فتشكر وتعصى فتغفر أقرب شهيد وأدنى حفيظ حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال القلوب لك مفضية والسر عندك علانية والحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر أمرك والخلق خلقك والعباد عبادك وأنت الله الرؤوف الرحيم تطاع فتشكر وتعصى فتغفر وتجيب المضطر وتكشف الضر وتغفر الذنب العظيم وتشفي السقيم وتقبل التوبة ولا يجزي بآلائك أحد ولا يبلغ مدحتك قول قائل يا من أظهر الجميل يا ربنا يا من أظهر الجميل وستر القبيح وستر القبيح وستر القبيح يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا واسع المغفرة يا واسع المغفرة يا عظيم المن يا كريم الصفح يا حسن التجاوز يا مبتدئ النعم قبل استحقاقها يا صاحب كل نجوى يا صاحب كل نجوى يا صاحب كل نجوى يا منتهى كل شكوى يا ربنا يا من يعلم السر واخفى يا ربنا يا ربنا ها نحن ببابك واقفون ولرحمتك وعفوك راجون طالبون يا ربنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وكثرة ذنوبنا وتقلب نياتنا وسوء أحوالنا نشكو إليك ضعف قوتنا وكثرة ذنوبنا وتفلت أنفسنا وقلة طاعاتنا وكثرة ذنوبنا إلى من تكلنا يا ربنا إلى عدو يتجهمنا أم إلى من ملكته أمرنا إن لم يكن بك علينا غضب فلا نبالي.